عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عاملين ايه؟ وحشتوني. كل سنه وانتم طيبين وعد عليكم الايام بخير يا رب. بيني تعالوا شوفوا بقى هنعمل الفخده الضاني دي النهارده كده بتتبيله حلوه كده، هنشويها ونعمل لها تتبيله حلوه كده. تعالوا شوفوا هنعملها ازاي. انا غسلتها كويس جدا تحت الحنفيه عشان ايه لو فيها شعره ولا فيها حاجه كده شلتها اهو. ما شاء الله عليها حلوه اهي ونضيفها زي الفل. وجبتها كده على الصينيه. هجيب كده المناديل ونشفها بقى كلها. مش هسيب ايه، مش هسيبها مبلوله، هنشفها كلها كده عشان التتبيله تمسك فيها. ما تنشفيها تقوم ايه التتبيله تمسك فيها كده. انتوا شايفينها ما سبتش فيها. اللهم صل على النبي ميه خالص. جايبه سكينه تكون حاميه. بس السكينه بتقطعها بسرعه ازاي عشان السكينه حاميه قوي كده. واقطعها كده عشان ايه ادخل التتبيله. بصوا كده عشان ادخل التتبيله كده في قلب اللحم وفي قلب بعضها كده. قطعها بقى كده زي ما انت عايزه، بس ايه ما ترققيش برضو اللحمه قوي كده. كده بصوا كده سلقت اللحمه عن بعضها كده عشان ادخل في قلبها التتبيله. واجي تاني بالطول كده واقطعها كده مرتين اتنين كمان كده. بصوا كده اهي سلقت اللحم كده عشان ادخل فيها. بصوا اللحم بتاعها عشان ادخل كده في قلبها التتبيله. هقلبها واجي على الناحيه التانيه كده. برضو اللي عملته في الناحيه الاولانيه في اليمه التانيه عمله في اليمه دي كده اهي. عشان ايه التتبيله يبقى طعمها حلو كده اهي في قلبها. واجيب الطول تاني كده كده. بصوا كده قطعتها كلها زي ما انتوا شايفينها كده عشان ايه تبقى ايه مستويه كده من قلبها بتبقى حلو كده. كده خلصت. نشفتها وقطعتها زي ما انتوا شايفين كده كده ايه هي خلصت. تعالوا بقى نشوف هنعمل لها تتبيله حلوه النهارده قوي. نبي طبق اي حاجه، طبق بلاستيك، طبق استانلس، اي حاجه كده. نجيب بس معلقه، احط معلقتين اتنين بابريكا كده، معلقتين اتنين هما. واحط اللهم صل على النبي دي بهارات مشكله ودي حبهان مفروم احطهم. واحط في المعلقه صغيره فلفل اسمر كده. اللهم صل على النبي. واحط الملح بقى حسب الرغبه وحسب الكميه ايه اللي انت هتعملها. احط معلقتين اتنين كده، يعتبر معلقتين صغيرين كده ملح. واحط معلقتين اتنين دبس رمان كده. معلقتين اتنين بالظبط. واحط عصره كده ليمونتين اتنين. احط عليهم عصر ليمونتين اتنين. واحط اللهم صل على النبي في قانون ربع كوبايه زيت كده. واقلبها بقى كده تقليبه حلوه. كل الخليط اللي انا حطيته ده كده قلبت كل الخليط ده مع بعضه. بصوا شكله عامل ازاي بالتتبيله بتاعته عامله ازاي. اجيب الفخده بقى اللي انا قطعتها كده واسقاها كلها كده كده. وبايدي بقى مش هينفع على معلقه ولا اي حاجه. بايدي كده وادخل التتبيله دي كلها في قلب اللحم علشان ايه ياكل منه كده ويبقى ايه طعمه حلو. ما يبقاش لحم بس كده اهو كده.
اللحم كله. اللي وصل معايا لغايه هنا يحط لي لايك واشتراك وكومنت حلوه كده. ربنا يخليكم يا رب، ما نحرم منكم يا رب ابدا، داخل مصر وخارج مصر والامه العربيه كلها. عملتها تبلتها من الناحيه دي، هقلبها على الناحيه الثانيه. احط بقى ده تاني كده، وادلكها زي ما دلكت الناحيه الثانيه كده. دي رخرة كده. دخلت بقى التتبيله كلها في قلب اللحم كده زي ما انتم شايفينه كده. بصوا كده دلكتها كلها كده. راح بقى ايه، اغسل ايدي وبعدين اكمل لكم هنعمل فيها ايه. كده هدخلها بقى واجيب صينيه كده فاضيه وهنفرش فيها فرشه حلوه كده. وهجيب افرش فيها برضه الورق الزبده كده واحده كده. افرشها بس عشان ايه، هي عشان مبرومه. اللفان الاول وفوق منه ورقه زبده بالطول، ورقه بالعرض كده بالعكس. اخد اللهم صل على النبي الفخده الحلوه اللي انا متبلاها دي، احطها كده اهي. وهنزل بالتتبيله بقى اللي على الصينيه دي كلها، مش شارميها عليها كده. بصوا بقى، ده بقى بصلتين اتنين مقطعام كده اربع، وكم ورقه لورا، وكم حب اللهم صل على النبي فلفل اسمر حصى، وكم حبايه حبهان. مش هحط لها تاني اكتر من كده. احط لها ده بقى كده حواليها كده كده، حواليها من بره ومن جوه كده. البصل والخضار ده بيبقى طعم حلو قوي معاه كده اهو. احط حبهان الورق اللورا كده، واحط اللهم صل على النبي الفلفل الاسود عليها من فوق بقى حواليها كده، حتى محترمه كده. وكان ايه، حبايه حبهان بس كده. هي خدت تتبيلتها، مش عايزه اكتر من كده. ايه رايكم بقى في الجمال والحلاوه دي اهي كده. هلفها بقى براحتي كده. هدخلها بقى التلاجة واسيبها تبات من الليله دي، وان شاء الله باذنك انت يا رب بكره هسويها. هدخلها احطها بقى على صاج، مش على الصينيه الستانلس دي، وادخلها الفرن. وهي كده هوريها لكم بعد ما تستوي. خلص. طلعت الفخده اهي من الفرن اهي. بصوا كده ما شاء الله عليها عامله ازاي اهي. بصوا لحمها بصوا بيطير لوحده اهو. بصوا كده ما شاء الله عليها مستويه. سويتها بقى كده من غير ميه من غير اي حاجه كده. بصوا اللهم صل على النبي. وعملت الرز بقى وعملت الحاجه هغرف بقى. وده كان الفخده ده، واللي وصل معايا لغايه هنا حط لي لايك واشتراك كومنت حلو كده. ربنا يخليكم يا رب، ما نحرم منكم يا رب ابدا. واشوفكم على خير ومع السلامه.